سلام، انا ايمان. سلام، وحتى انا ايمان، غير انا ايمان 2027 وانتي ايمان 2026. واو واو، الدار اللي كتصوري فيها زوينة بزاف، ماشي بحال هذه. صح، عجباتك؟ ايوا لا، هذه la chambre ديال دارنا جديده. ونزيدك، انا ايمان في 2027، عندي مليون متابع على la chaîne ديالي يوتيوب. ما تقوليهاش، درتيها؟ لا لا، درتها. ما يمكنش، شحال فرحت ليك والله، برافو عليك، برافو. ولكن عافاك، بغيت نسولك كيفاش درتي ليها؟ انا هنا دابا معطلة بزاف. شوفي، باش نكون واضحة معاك، انتي ماشي معطله، انتي واحد الانسانة كدير اللي عليها، كدير الجهد اللي قدرات عليه، كتقاومي، كتجاهدي، كديري كل ما في الطاقة ديالها. عارفه مزيان انها ما سهلاش نهائيا، انها كتبغي واحد الطاقة صعيبة وبزاف. لك واحد الحاجه، راه ما تبدل والو، غير عام داز، افكار، نفس المشاعر، نفس المخاوف اللي عندك ونفس التعب، لكن الحاجة اللي تبدلات هما الاحاسيس، الايمان بان كل شيء بيد الله، واليقين الكبير باللي ربي ما غيخيبكش. انك كتحاولي وكديري اللي عليك، لا، كوني متاكدة انك غتوصلي ليها وغتوصلي ليها اكثر ما كتحلمي بها. شكرا ليك بزاف. عرفتي هاد الهضرة هادي ما يمكنش شحال كنت محتاجه نسمعها، ومحتاجة انني نشوفك في هاد البلاصة هادي. وليت كنحس بالثقل، عرفت مزيان باللي قادرة وما خاصنيش نستسلم حتى نجي لعندك ان شاء الله. هادشي اللي بغيت وهادشي اللي بغيت نسمع من عندك. ودابا اجي نهضر معاك انتي دابا اللي كتسمعيني. عرفتي شنو الخايب في هادشي كامل؟ هو انك اختي تفشلي، ولا انتي درتي اللي عليك وما وصلتيش، ولا انتي كتحاولي وما وصلتيش. الخايب هو اختي انك توقفي في بلاصتك وتبقاي تهزي يدك وصافي، تقولي انا حاولت المرة الاولى وحاولت المرة الثانية وحاولت المرة الثالثة وبلا حتى شي نتيجه، ايوا صافي، ما بقى ليا ما ندير. هذه هي اخيب مرحلة تقدري ديريها لراسك، حيت انت عارفه مزيان انك الا صبرتي ولا كملتي ولا درتي الجهد ديالك كامل ولا عطيتي الطاقة ديالك كامله، راه كي قلتها لك وكي غنعاود نقولها لك، راها ما ساهلاش نهائيا، عمرها كانت سهلة وعمرها غتكون سهله. شي حاجة اللي كتكون كبيرة وزوينه بزاف ما كتجيكش نهائيا بالسهل، ضروري ما تتعذبي عليها، ضروري ما كتشوفي عليها العذاب الاليم. كنقول لك العذاب الاليم. انت ديري هاد الخطوة هادي، تبركي وتهضري مع راسك من هنا لقدام، تشوفي راسك بديك الصورة اللي انت بغيتي تشوفيها بها راسك. مثلا حنا دابا في 2026، بركي اختي مع راسك وهضري مع راسك كانك في 2027 وكتهضري مع النسخة ديالك في 2026. اقسم لكم بالله هاد القضية هذه غتزيدكم بزاف، غترفع من المعنويات ديالكم. انا هذا الفيديو هذا درتو لك انت خصيصا، درتو لك اختي باش نوضي وتشجعي وتكملي. راكي قلت لكم راه ما ساهلاش نهائيا، وعارفه بلي قد ما كيطوال القضية قد ما كتصعاب عليكم وقد ما كتولي تجيك صعيبه. ولكن شوفي، راه الناس اللي نجحوا راه غير هما صبروا وانتي بغيتي تستسلمي. هذا هو الفرق بينك وبينهم، ما كاينش حتى شي فرق. حيت كي كنقولها لكم ديما، حتى شي حد ما عنده عصا سحريه من غير انه لكان عنده ديك الايمان واليقين الكبير بالله، داك اليقين الكبير في الله عز وجل. قسما بالله، شي من كتوصلي لديك المرحلة وكيولي عندك يقين كبير وعارفه، كتقولي صافي، انا تندير اللي عليا والكمال من عند سيدي ربي، انا كندير جهدي، كنوض كندمر على داكشي اللي بغيت. كندمر، ركزوا ليا البنات على هاد القضية هادي، راه كندمروا على داكشي اللي بغينا ولكن الكمال من عند سيدي ربي. انتي كتخدمي، كديري، كتقاومي، كل مرة واخا شوفي كطيحي، راه عارفه مزيان surtout في الاول غتبقاي تجربي وتفشلي، تجربي وتفشلي، تجربي وتفشلي، تجربي وتفشلي، وتنوضي وطيحي، وتنوضي وطيحي، وتنوضي وطيحي، راه عادي جدا. عمرك تقولي لا، كاينين الناس غير من المرة الاولى نجحوا. انتي عندك اختي شخصية مختلفة كل اختلاف على دوك الناس اللي بغيتي تقارني بيهم حياتك. انتي واحد الانسانة مبدله، عندك شخصيتك، عندك طريقتك، الظروف اللي كتعيشي فيها. غير باش نقول لك واحد الحاجه، الا وصلتي حتى لهاد البلاصة هادي، حتى لهاد اللقطة هادي، بلا ما تحسي، اكد انه في هذا الفيديو هذا شي حاجة اللي كتهمك. انا عارفه مزيان ومتاكده انه انا وانتي ماشي نفس القصه، انت عندك قصة مختلفه، احاسيس ديالنا بجوج مختلفين. انا كنحس بواحد الطريقة وانت عندك احساس ديالك مبدل، الظروف ديالك مبدلين على الظروف ديالي. لكن سواء انا ولا انت ولا اي وحده كتفرج فينا دابا. عندنا نفس الهدف واللي هو اختي نتبدلوا. شوفي، راه بينك وبين النجاح وبين اي حاجة هو القرار، هو انك انت عندك داك القرار ويكون عندك صافي، تكوني مليتي من اي حاجة انت فيها دابا، وفعلا بغيتي اختي تبدلي كلشي، فعلا بغيتي تشوفي صافي. عرفتي فاش كتحسي براسك ووصلتي لديك النقطة ديال صافي انا مليت، فعلا انا خاصني نبدل كلشي. حيت شوفي، الا ما حسيتيش هذا الاحساس ديال صافي خاصك تبدلي وتملي من كلشي ويطلع لك كلشي هنا في راسك، راه كوني متاكدة انك غتبقاي تهاوني، تبقاي تقولي اليوم، غدا غنبدا، غدا غنبدا، بعدو لا تل بعدو لا تل بعد غدا. وراه شوفي، يدوز هاد العام ويدوز العام الجاي ويدوز العام اللي من وراه ويدوز 6 سنين من حياتك وغتلقاي. البنات، التغيير راه هو قرار داخلي. شي اللي ما بركتيش وكدتي راسك وانتي هي ديك الاستاذة اللي واقفة على راسها، انتي اللي عندك زمام الامور، انتي اللي خاصك توقفي على راسك. راه ما كاينش شي واحد غيجي وغيقول لك ونوضي وديري وخاصك تبدلي وخاصك، لا، راه انتي اللي خاصك تغيري، انت اللي خاص يكون عندك داك القرار. وني فعلا صافي مليتي وطلع لك كل شيء في راسك، شي نهار غتبركي وتهضري بهاد الطريقة هذه مع راسك وتقولي انا فعلا راه خاصني نتبدل، انا فعلا خاصني ندير هادشي اللي باغا، انا فعلا خاصني نشوف راسي في هاد المرحلة هذه اللي بغيت نشوف فيها راسي. شي مني غتبركي وتهضري مع راسك بهاد الطريقة هذه، كوني متاكدة انك بلا ما تحسي غتبدلي، كوني متاكدة انك بشوية بشويه. شوفي، راه ما كنقولش لك باللي التغيير غيجيك في دقه، لكن حدك وانت كتجاهدي وحدك انت كتقاومي، حدك انت كديري اللي عليك. البنات، راه ماشي بين خطوة وجوج صافي غتلقاي راسك وصلتي وغتلقاي راسك في ديك النقطه، ولكن التغيير غيجي تدريجيا، درجه درجه، مرة تبدلي هادي، مرة تزيدي هادي، مرة تنجحي في هادي، مرة غتوصلي لهادي، حتى بلا ما تشعري غتلقاي راسك في ديك البلاصة اللي انت بغيتي. ولكن اختي، الا كنتي باقا في نفس البلاصة وكتبقاي تقولي هو صافي ان شاء الله، شوفوا انا اثنين ان شاء الله غنبدا، اثنين صافي انا غنبدا. ما مثلا كنتي بغيتي غير ديري غير ريجيم، انا ما تندويش لك غير على انك هادشي راه خاصك تكوني كتعاملي به في اي حاجة في حياتك. مثلا كنتي بغيتي ديري غير ريجيم، شي الا كنتي من داك النوع اللي كيتسنى ايوا اختي تا يجي اثنين وغنبدا، علاش اللي ما غتبدايش الغد ليه؟ علاش؟ شنو كاين؟ شنو المشكل اللي كاين في الغد ليه ولا في دابا نبدا دابا؟ علاش تا يجي اثنين؟ انا يلا اليوم الثلاث، ايوا صافي تيجي اثنين نبدا مع بداية السيمانه. اختي، نعطيوك فرصة ويوصل هذاك اثنين. مني غيجي اثنين، غيدوز اثنين حتى العشيه، ويلي اليوم اثنين، اليوم كنت ناوية ندير ريجيم، ايوا صافي حتى الاثنين الجاي. وبقيتي اختي هكا، اثنين هذا لا، اثنين اللي جاي حتى هو لا، واثنين اللي من وراه لا، وداز العام الاول، العام الثاني والعام الثالث، وانت باقا في بلاصتك، انت باقا ما تبدلت حتى شي حاجة فيك، وباقا ما تغيرت حتى شي حاجة فيك، وانت هي انت. وهذا الشيء قسما بالله هو اللي كيخلع، هادشي هو اللي كيخلع، انه يدوزو سنين واعوام ويدوز العام الاول والثاني والثالث والرابع ولقاو راسنا في نفس البلاصه. قسما بالله الا انا هاد الهضرة اللي كنقول لكم، الا كان اكبر تخوف عندي هو انه يدوزو الاعوام. انا شوفوا، كنقولها لكم، اكيد اللي كان اليقين بالله وكنتي دايرة ايمانك بالله كله باللي ربي قادر انه يبدل كل شيء، ما غيكونش هاد التخوف هذا لواحد الدرجة كبيره. لكن كيبقى داك الحس ديال المسؤوليه، يا ربي يا ربي انا راه تندير اللي عليا، يا ربي ما تخيبنيش، ويا ربي من بعد هاد الجهد كامل ما تضيع حتى شي حاجة من هاد الجهد هذا، يا ربي نشوف راسي في ديك البلاصة اللي كنتمنى وديك البلاصة اللي كنبغي، حيت فعلا انا نستاهل نكون في ديك البلاصه، حيت فعلا انا واحد الانسانة نستاهل في راسي في شي بلاصة كبيرة وفي داكشي اللي كنحلم به وفي داكشي اللي كنشوف راسي انني نكون فيه. انا فعلا راضية وصابره وحامدك يا ربي وشاكرك على هذا الشيء كامل وهاد النعم كاملين اللي انا فيهم، لكن يا سيدي ربي راه انا ما قدرتش على هاد العيشة ولا ما قدرتش على هاد الشيء، يا ربي تبدل هاد الشيء اللي كنحس به بالمحسن يا ربي. لكم واحد الحاجه، قسما بالله بعد المرات نتوما عارفين، déjà قلت لكم هاد القضية هذه، انا اكثر حاجة كنرتاح فيها هي انني نبرك هكا ونهضر معاكم ونفرغ ونخوي ونعاونكم وتعاونوني في نفس الوقت. راه فعلا الكومونتيرات ديالكم حتى هما كيزيدوا يحفزوني وكيزيدوا يعطوني طاقة اكثر. قسما بالله كنكون كنصور، كنقول غندير فيديو. في 6 دقائق، 5 دقائق، كنلقى راسي وصلت ل10 دقائق و14 دقيقة وباقا انا غير كندوي حيت بصح هضرتي كنخرجها لكم من القلب، داكشي اللي عندي لداخل كنجي وكنهضر معكم به عادي، كنحس بحال صحاباتي. نتوما شوفوا، نتوما كتشوفوني اكيد ولكن انا ما كنشوفكمش، ولكن قسما بالله الا كنحس براسي بحال نتوما باركين هكا قدامي في salle اللي كبيرة وباركين وكتهضروا، كنهضر معاكم، انا كنشوفكم، نتوما كتشوفوني وكنتواصلوا مع بعضياتنا. علاش بلا ما نحس بالوقت كنلقى راسي رانا طولت لكم في الفيديو. في هذا الفيديو هذا رسالة لك نتيا ورسالة ليا حتى انا. شي مني غيدوز عام وغنرجعوا نشوفوا هذا الفيديو هذا، غنوليو نقولوا ولا فعلا ما كناش تبدلنا، غنقولوا يا ريت درنا هادشي، يا ريت نضنا وخدمنا وتبدلنا وبدينا من الوقيته ديال هذا الفيديو هذا. شوفي، عافاك عافاك الا ما ديري اللي قدرتي عليه، عافاك الا ما نوضي من غدا وقولي صافي انا خاصني فعلا نبدا، ورجعي من ورا عام. الا كنتي بديتي اكيد ما غتكونيش باقا في بلاصتك، اكيد اكيد. شوفي، كوني متاكده، كوني متاكدة انك ما غتكونيش باقا في بلاصتك الا داز عام وانتي كديري اللي عليك وكديري جهدك، اكيد غتكوني تبدلتي ولو 1%. مهم كاين تحسن، مهم هو انك ما باقاش في نفس البلاصه. فالبنات، ما بقى لي غنقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.